ما ساليت بيت فارس حتى الوحدة ديال الليل. شوفوا لي دابا يا اختي شحال الساعة. مشيت دخلت دوشت وغادي نحيد الزغب من شعري. عرفتو اللي عطلني هو راجلي، ما جاش من الخدمة بكري وبقيت كنتسناه وتعطلت. راكم عارفين ما نقدرش نهز اختي الثقل، واصلا انا الطبيبة قالت لي خصك تعطي الراحة، راكي هالكه راسك بزاف، صافي ما بقيتش قادرة نهز الثقل مازال. المهم شوفوا لي على غابه لقيتها في وجهي. خصني نصايب داك الزيت ديال السعد، هذاك واعر ما كيخليش الزغب يبقى ينوض ليك، واعر. تبعية مرة على مرة حتى كتموت لك الزغبه. غدا ان شاء الله نصايبو باش اختي نديرو اللحمي كامل، ندير la cire ولا ال rasoir ولا المهم اللي درت. انا اصلا ما كنديرش ال rasoir اللحمي، انا كندير غير الوجهات فلامينغو. اللحمي كندير la cire صافي، وغادي نصايبو نطليه اللحمي كامل. شوفوا هنايا هادو واعرين، خديتهم من مينيستو. من بعد هنايا درت la crème hydratante، بالحق حتى غسلت وجهي. راكم شفتوا اني درت داك الزيت، وهاد la crème كتبغي النقا، كترطب، واعرة ديال Eclat Derm، ما كتخليش اختي التجاعيد يجيوك. وهذه سبراي ديال العنبر، هنا commandé ت parfum ديالها ديال Oriflame واعره. وهذه خديتها سميتها Sentiment، خديتها حتى هي من مينيستو، حتى فنا كن mélanger هم. وانا غنقول لكم تصبحوا على خير.